الرحمن، المتكبر، القريب، البريء، المسوي، الغفار، القهار، الوهاب، الرازق، الفتاح، العليم، القبيض، الباسط، الخافض، الرافع، المؤيس، المدهل، السميع، البصير، الحكم، العادل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الحليم، الكريم، المحترم، المجيب، القوي، المجيب، الواسع. الحكيم، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، البعد، البعيد، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الوليد، الحميد، المطيع، المبدي، المؤيس، المهيل، الولي، المتعالي، المجيد، الواجد، المجيد، البديع، المقتدر، المؤخر، الأول، الأخير، الظاهر، الباطن، البطالي، المتعالي، البراء، المنتقم، العفو، الرؤوف، ملك الملك، الجلال والإكرام، المقسط، الجميع، الغني، الغني، المغني، الماني، الدار، النافي، الغني، الحادي، البديع، الباقي، الوارث, the guide to the right, الرشيد.